سلادكم أجمعين قل هلم نشهدكم الذين شهدون أن الله حرم هذا فإن شهدوا فلا تشهد معهم ولا تتبعوا هو الذين كذبوا بآياتنا والذين لا يؤمنون بالآخرة وهم لربهم يعدلون قل تعالوا واتلوا ما حرم ربكم عليكم أن لا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا ولا تقتلوا أولادكم إملاقا نحن نرزقكم وإياهم ولا تقربوا الفواحش ما ظهر من بطن ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق ذَٰلِكُمْ وَصَّاكُم بِهِ لَعَلَّكُمْ تَعْقِلُونَ ألم تر إلى الذين خرجوا من ديارهم وهم لهم حذر المد وقال لهم الله موتوا ثم احياهم إن الله لا على الناس ولكن أكثر الناس إن الله لا يمنع لكم على ولا تقربوا مال اليتيم إلا بالتي يسنى تجدوا بلا وأفوا الكيل والميزان وأوفوا الكيل وأوفوا الكيل وأوفوا الكيل والميزان بالقسط لا نكلف نفسا إلا وسعا وإذا قلتم بعد لو كان ذا قربا وبعهد الله يغفر ذلك وصاكم إلى علكم